مع السلامة، passeport بخير. ما شاء الله. بصح انت بلا moto حبست لنا les joueurs، كيفاش بال moto؟ ما شاء الله. واش راك العزيز؟ ça va لاباس بخير؟ صحة؟ مهني؟ ما شاء الله، مرحبا بك.